هذا شنو هذا السرة؟ شنو دا يوزعون قيمة؟ حصلت. سخونة مال حصونة. اي والله، ايش بيك ما شايف قيمة؟ استغفر الله. خل اروح افتهم شنو هاي القيمة اللي الناس هيجي ماخذة سرة عليه. شنو بيه، لحم هدهد؟ نيالي طلع السرة على هذا وانا عبالي قيمة. ها عبودي، الله يساعدك، بشر، حصلت لا؟ هلو عيني ستار، شنو ايش حصلت؟ شنو هذا الازدحام على شنو؟ شوكولاتة دبي يا معود. شنو انت وين نايم، بالكهف لو شنو؟ غير باليوم يفتح بس 10 دقايق، لو تحصل لو ما تحصل. على كيفك عيني ستار، حريمة، اعتبرني متخلف وما اعرف شنو هاي شوكولاتة دبي. حبيبي عبودي، شوكولاتة دبي حاليا ترند بكل العالم، والناس تاخذ سرة ساعات، لو تحصل قطعة لو ما تحصل. وخلي ببالك القطعة الأصلية ب25,000. وهاي من يمتى عيني انت قمت تدور ترند؟ ها اشو قضيت عمرك تشتري جقاير بالدين وبمفرد، تشتري نستله ب25,000، عمت عين البانية ايش قد تنفخ. لك بابا، أنا هاي اشتريها مو اكلها، بس اشمها واروح ابيعها بالسوق السوداء ب35، ب50 وهالشكل، واجي اشتري وراها اثنين وعلى هالرنة ابيعهن. هالشكل راح اصير ملياردير. والله هاي الناس ايش قد فايخة وفارغة، بس فد شي يصير ترند كلها تركض عليه. لو اموت ما اسوي هاي الترندات ولا اصير زوج. بيبي، هاي ايش تاكلين؟ ها بيبي، هاي شوكولاتة دبي بيبي اسمها، هسه حاليا كلش ترند بكل العالم. تعال ذوقه، تعال. بيبي حتى انتي؟ خب حظي، اي والله. بيبي تعال جربها، غير بيها شعرية وفستق تخبل. وتعال تعال، خلانا وياك نصور على التيك توك ترند، تعال. يبو، هالنوب قامت تصور على التيك توك، راحت بيبيتي خربت. السلام عليكم. عليكم السلام عيوني. بلا زحمة، شوكولاتة دبي موجودة؟ لا والله اختي، ما عندنا. لعد شدك مفتح؟ ها مفتح اكلت البق وابيعهن. استغفر الله من الصباحيات. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. بدون زحمة، شوكولاتة دبي موجودة؟ لا والله يابا، ما موجودة. لعد ايش عندك مفتح عيني؟ عزل سوي انشائية. استغفر الله، صار هواي ما كاتل لي واحد. ها شنو هاي اللغوة؟ طب على الانستا شوكولاتة دبي، على الفيس شوكولاتة دبي، على اليوتيوب شوكولاتة دبي، حتى من اطب على الازمة يطلع لي شوكولاتة دبي. ها شلون طرقاعة؟ هلو مريومة، صباح الخير، شلونك عيني؟ ها انت يوم تردين شوكولاتة دبي؟ خب حظي. ها هاي شنو هاي النوب؟ حتى البزونة تاكل شوكولاتة دبي. هاي شنو هاي؟ لا لا، مستحيل، ماكو هيجي شي، يعني حتى الحواوين تدور ترند. الله يساعدك عبودي، شلونك؟ هلو يابا طماطة، ترى اذا تريد شوكولاتة دبي هسه ابتلي بيك والله. لا حبيبي، شنو اني زوج قابل؟ جاي اتسوق من عندك شغلات اريد بالجملة، عندك مو؟ اي عندي، ايش رايد؟ اريد اندومي من هذا ابو الربع، ايش قد ما عندك؟ 10 كراتين، 20 كرتونة. موجود. وبعد؟ واريد من هذا صبغ طعام لون اخضر، ايش قد ما عندك؟ سطلة سطلتين. زين، وبعد؟ وعندك من هاي النستلة عمار ام الربع، او اي نستلة ثانية ام الربع، ايش قد ما عندك اعطيني. اقول لك طماطة، شنو شو دني شغلات هواي، مفتح لك محل اسواق شي واني ما ادري؟ اسولف لك، بس لازم توعدني بيناتنا، تمام؟ ذاك المحل مال شوكولاتة دبي اللي بالسوق مفتح، هذا محلي. دا قلت شوكولاتة دبي، تمام، دا تكلفني 1500، بس دا أبيعها ب25,000. ها وصدق، بما انه انت راح اشتري من عندك، اقدر احسب لك اياها بسعر الجملة ب20,000 دينار اذا تفيدك. ترى تبيع خير من الله، مدى الحق اني. خرب يومك، انت شنو لك واقع بالعالم دق، وتاليها طلعت مو اصلية، والناس واقفة سرة ومكيفة دا تشتري. عبودي والله العظيم هاي الناس تحب واحد يقطها وهي يموتون على ترند. والله هسه لو كلهم هاي النستلة ب3000 دينار ما حد يشتريها، بس سويها ب25، ب30، ودعتك ما تلحق حتى تبيع. يعني انا شبيدي عليهم عبودي، هم يحبون ينقطون. تريد الصدق طماطة؟ هاي المرة الوحيدة اللي راح أأيدك بيها. هاي الناس تحب واحد يقفص عليها، وصراحة يستاهلون والله.